اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूँ कारी खावर शाज़ली। अगर किसी के दिमाग पर ऐसी बंदिश की गई हो या ऐसा जादू किया गया हो जिससे उसकी सोचने की क़ुव्वत ख़त्म हो गई हो तो इस कुरान मजीद के रुक़िया को ज़रूर सुने, इंशाअल्लाह जादू के असरात ख़त्म हो जाएंगे।